كيفية التخلص من البلغم. البلغم هو نوع من المخاط ينتجه الجسم في الرئتين والجهاز التنفسي السفلي. يكون أكثر وضوحاً عندما يكون الشخص مريضاً بشدة أو يعاني من حالة صحية طويلة الأمد. يميل البلغم إلى الاحتقان والتجمع في الحلق والصدر، وغالباً ما يتم طرده من خلال السعال. يحتوي البلغم على الفيروس أو البكتيريا أو الخلايا الالتهابية التي تنتج استجابة للعدوى، إلى جانب بعض أنواع العدوى مثل التهاب الشعب الهوائية والإنفلونزا الشائعة والبرد. قد يحدث البلغم بسبب ردود الفعل التحسية لمهيجات مثل الحبل الصوتية التالفة. كيفية التخلص من البلغم. الزنجبيل. تغلى ملعقة كبيرة من مطحون الزنجبيل في كوب من الماء لمدة 5 دقائق. يصفى ويشرب كوب محلى بالعسل 3 مرات في اليوم. الليمون. تقطيع شريحة الليمون ثم عليها رش القليل من الفلفل الأسود والملح. تمتص شريحة الليمون هذه لإزالة البلغم من حلقه. تكرر 2 أو 3 مرات يومياً. الجزر. تضاف ملعقة صغيرة من العسل إلى كوب من عصير الجزر. يشرب عدة مرات يومياً حتى الشفاء. البصل. توضع شرائح حبة البصل مع نصف كوب من العسل في وعاء على نار هادئة حتى يذبل البصل تماماً. تؤخذ ملعقة كبيرة كل 3 ساعات. العسل. تخلط ملعقة كبيرة من العسل مع رشة من مسحوق الفلفل الأسود أو الأبيض. يؤخذ مرتين كل يوم لمدة أسبوع. زيت الكافور. تمزج 10 قطرات من زيت الأوكاليبتوس مع ملعقتان كبيرتان من زيت جوز الهند. يدلك به منطقة الصدر يومياً قبل النوم.